قبل 1000 سنة ببلاد العراق كان في شاعر صوفي اسمه منصور الحلاج. الصوفية هي الإسلام الروحاني، والصوفي هو اللي بيبحث عن الله بداخل نفسه، وهذا اللي كان يسويه الحلاج. هذا الإنسان قدر إنه يوصل مراحل من الوحدة مع الذات الإلهية، بحيث إنه هو نفسه بطل يميز شو هو وشو الله. بسموها هاي الحالة الجنون الإلهي، وهي مرحلة كتير متقدمة بالتصوف. فطلع الحلاج بين كل الناس وحكى: أنا الحق، الله موجود في عمامتي، ما رأيت شيئا إلا رأيت الله فيه. وحكى برضو ببيت شعر: رأيت ربي بعين قلبي فقلت من أنت؟ قال أنت. يعني هو سأل الله مين أنت؟ فجاوب الله: أنا أنت. وهذا الكلام مش جاي من تظاهر بالألوهية، لا، هذه بتوصف الحالة من الوحدة مع الذات الإلهية اللي ممكن تصير عند المتصوفين. بس تذكر إنه هذا الحكي كان ببلاد العراق بالقرن التاسع ميلادي، والناس بشكل عام ما كان عندهم إدراك لهاي المواضيع، ففهموه غلط وفكروه إنه عم بكفر. فبتقدروا تتخيلوا شو صار فيه لما حكى هالكلام بالعلن. أعدموه بطريقة كتير بشعة، قطعوا إجريه وإيديه وحرقوا جثته، وبعدين رموها بنهر الفرات. والحلاج من ذاك اليوم لقبوه بشهيد التصوف، عشان التضحية اللي سواها في سبيل إعلانه عن تجربته الصوفية بكل شجاعة وقوة. اللي عبر عنه الحلاج بشير لحقيقة احنا عادة بالدين الإسلامي بنرفض إننا نطلع عليها، وهي إنه الله موجود في كل مكان، في كل مكان بدون استثناء. ومش بس الله موجود في كل مكان، الله هو كل إشي، وكل إشي هو الله. الهوى الله، عيوني الله، الأرض الله، والسماء الله. وكيف ممكن الحقيقة أنها تكون غير هيك؟ لما تقول الله أكبر، هاي معناها أنه الله أكبر من كل إشي، وهي بتعني كمان أنه هو بتضمن كل إشي وهو بيحتوي كل إشي، وكل إشي هو جزء منه، بما فيهم أنا وإنت. الله موجود بداخلك وبداخل الشخص الآخر، موجود بالفضاء وبداخل كل ذرة، بكل مكان بدون استثناء. عادة بالإسلام وبباقي الديانات السماوية بنخلق فجوة بيننا وبين الله. هو الرب وإحنا العباد، هو بالسماء وإحنا على الأرض. بس هاي الفجوة بتعني إنه إحنا فصلنا حالنا عن الله، فمنكون استثنينا حالنا منه، وإحنا هيك منقول إنه الله مش كل إشي ومش بكل مكان، فبتكون صغرته وقللت من شأنه. وهذا الكلام ببساطة غير صحيح. إحنا متصلين مع الله بحيث إنه إحنا جزء لا يتجزأ منه، بغض النظر إذا إحنا أدركنا هذا الإشي أو لا. هو مثل ما بتحكي الآية: أقرب إليه من حبل الوريد. هذه هي الحقيقة اللي بعبروا عنها الصوفيين، وهذا اللي كان عم بيحكيه الحلاج. أنا الله، أنت الله، كلنا الله. إحنا كلنا أجزاء من الله، مثل ما أشعة النور هي جزء من الشمس. فالمقصود لا كفر ولا تكبر، بالعكس هذه قمة التواضع، لأنك هيك بتكون ضحيت بشخصيتك الفردية وقلت إنه أنا ولا إشي بدون الله. بس مش غريب إنه إحنا كمسلمين نتجنب هذه الطريقة بالنظر على الألوهية، لأنه الإشي من ناحية ممكن إنه يخوفك. تخيل إنه الله موجود بكل مكان، وإنه الله هو كل إشي، يعني ما في مهرب منه. ومش بس هيك، أنت كشخص ما في إلك وجود فعلي بشكل منفصل عن الله. وهذا الإشي مرعب، لأنك بتحس إنك عم تفقد ذاتك الفردية. فمن الأريح إنه نعتبر إنه الله قاعد بمكان بعيد فوق بالسماء، وإنه بيهتم فينا من هذا المكان. بس هذا بالواقع بورجي قديش إحنا ما بدنا الله بحياتنا. زي أكنا بنقول له: خلص خليك فوق، إحنا مستعدين إنه نتبع أحكامك، بس لو سمحت ما تقرب أكتر من هيك. بس ما في مهرب، الله أقرب إلينا من حبل الوريد، فكيف بدنا نهرب؟ مش رح نقدر. فإذا بدنا نكون مؤمنين بشكل صادق لازم إننا نتقرب من الله وما نخاف منه، لأنه بالنهاية هو موجود بداخلنا وإحنا جزء منه. فإذا خفت منه زي أكنك خفت من حالك. ولما تتقرب من الله راح تحس برحمته ومحبته، وهذا الإشي راح يغمرك بالسعادة والرضا وراحة البال. وراح تسأل حالك: أنا من إيش كنت خايف؟